أيها الموجوع صبرا إن بعد الصبر بشرى. أيها الباكي بليل سوف يأتي النور فجرا. أيها المكسور قل لي هل يديم الله كسرا؟ يا كسير القلب مهلا إن بعد العسر يسرا. يسعد لي وقتكم صبايا، كيفكم؟ كيف الصحة؟ طمنوني عنكم، كيف الأمور؟ إن شاء الله تمام. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، رجعت لكم بروتيني اليومي، إن شاء الله هيك بيعجبكم وبينال إعجابكم. صبايا فضلا وليس أمرا تابعوا لي هيك هالفيديو للآخر، وربي يسعدكم ويخليكم، ولا تنسوا لي ال like والاشتراك وتفعيل الجرس لحتى يصلكم كل شيء جديد من عندي. واهلا وسهلا فيكم من وين ما عم تحضروني، باي وقت عم تحضروني، ميت السلامه. صبايا عن جد بشكر الصبايا اللي جدد والقدم، عن جد بشكركم كثير كثير يا صبايا على تعاليقكم الحلوه وكلامكم الحلو، عن جد بشكركم كثير كثير. وبشكر كل صبيه جديده فاتت على قناتي، بشكر ام مصطفى من العراق، عن جد شكرا لك كثير حبيبه قلبي، والله بشكرك كثير كثير على طول، يعني كلكم تعاليقكم حلوه وكلامكم حلو، بس عن جد الصبيه هي اكثر شيء تبعت لي هيك بتطمن على اولادي وبتطمن علي عن جد، يعني حتى اذا طولت بالفيديوهات بدي هيك بتضل تتفقدني. شكرا شكرا لك كثير حبيبه قلبي انتي، والله انتو ما بتقصروا كلياتكم، وشكرا لكم كثير واهلا وسهلا فيكم. وهلا رح نبلش بالفيديو. صبايا ما ننسى ذكر الله عز وجل، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. هلا صبايا مثل ما شايفين اليوم هيك بلشت بطبختي، اليوم راح اعمل معكرونه بالخضره، لانه هيك والله قلت لكم على طول بقول لكم الاكل بحير، واحد شو بدي يطبخ عن جد شيء بحير. هيك قمت ضبضبت هالبيت وخلصت شغلي وقلت احسن شيء بدي اعمل اليوم هيك معكرونه بخضره. صبايا هيك انا على طول بنزل لكم فيديو، يعني هلا الفيديو اليوم فيديو امبارحه، لانه يعني بصور كل اليوم مثلا بروتيني وبنشر لكم اياه ثاني يوم، يعني ما بلحق كله بنفس اليوم اني بنشر لكم الفيديو، يعني هي عم اعطيكم ملاحظه. اي والله يا صبايا هون هيك سلقت المعكرونه هلا لبين ما بتنسلق عندي، هيك فرمت البندوره والبصل والفليفله، ولازم احط لها كمان فليفله حمراء بس ما كان هيك متوفره عندي، من الموجود بنجد، شوفي موجود عنا بنحط لها. اي والله يا صبايا. وهون مثل ما شايفين هيك قليت البصله، وهلا راح احط الفليفله، تقريبا خليتها بس شوي تدبل البصله لانه الفليفله بتعرفوا ما الها روح بسرعه بتستوي. وبعدين راح اضيف لها البندوره كمان، هيك البندوره بخليها تقريبا 10 دقايق، هيك بقلبها تقريبا شعت 10 دقايق. وبعدين بحط لها اول شي بحط كعبين ماجي، لانه هي مع الخضره اجباري بدها ماجي، لانه عن جد ما بعرف انا بحب، صحيح كثير ناس بتقول مو صحي بس ما بعرف بحطه على الاكل. وحطيت كمان معلقه دبس بندوره، بس كان عندي دبس بندوره يا صبايا عن جد كثير كثير يعني منيح وكثير طيب، كانوا في جماعه عاملينه على ايدهم وانا اشتريته من عندهم، بس هيك تندمت قلت يا ريتني مكتر منه، لانه والله يعني عن جد شيء المنيح والكويس ما بتلاقيه باي وقت. كان خالص عندي، والدبس البندورة هاد عندي هيك اشتريته من المحلات يعني، بس قديش ما بتحطه يعني قديش ما بحط ما بي هيك ما بيعطي لون احمر احمر، يعني ما بيعطي هيك بيصبغ كتير اكيد، يعني مو مثل شغل الايد يعني. اي والله الحمد لله على كل شيء. وهلك مثل ما شايفين حطيت بهار اسود وفليفله حمراء ونعنع يابس. وهلا هيك راح اضيف لها، كانت عندي اخر هاي القطرميز هيك فيها شوي، حطيت فيها مي وحطيت يعني فوق البندوره والفليفله، كان بخليها بعد ما تقلي هيك، عد ما بدها هيك تفور بحط لها المعكرونه. وهون هيك هلا ما بدها شي، بخليها ب10 دقايق بس هيك، يعني بتشرب المعكرونه تكون عندي الطبخه جاهزه. ايه صبايا اكتبوا لي اليوم هيك شو اليوم طبختوا، اكتبوا لي بالتعليق هيك عن جد اللي وصلت معي بالفيديو لهون تكتب لي اليوم شو طبخت على الغداء. اي والله يا صبايا طمنوني عنكم، شو اخباركم؟ والله هيك عم اشتاق لكم، ولك دخيل لك دخيل قلبكم، قديش بحبكم والله، وبحب تعاليقكم وبحب كلامكم الحلو، قديش هيك بشتاق لكم عن جد. صبايا ما تاخذوني هديك، انا على طول بنزل فيديوهات للمساء، بس كان عندي الانترنت مقطوع ما نزلته للصبح، وهلا هيك ان شاء الله اليوم راح انزل لكم هيك الفيديو على بكير. مثل ما شايفين هون صار عندي الغدا هيك جاهز، حطيت بقدونس. انا على طول بحط بقدونس بقلب المعكرونة، يعني عرفتوا كيف؟ بس ابو محمود ما بحب البقدونس هيك بالمعكرونة او باي شي، ما بحبه. هيك انا بس بزينه، لما هو بياكل بيشيل على الطرف وبياكل. اي والله يا صبايا. هون بعد هيك ما تغدينا، وكانوا يعني برأيكم اليوم منين اجانا الشوي؟ اكيد يعني بهالوضع، يعني بهالوضع اكيد مو انا اللي شاوية، يعني اكيد انتوا شفتوا اول الفيديو هيك كنت منزلة شوي، بس اكيد مو انا اللي شاوية يعني. في صاحبين البيت هيك الله يعطينا العافية ويرزقهم يا رب، كانوا هني عم يشوا حرام، يعني كل ما بيشوا بيحسبوا حسابنا. اي والله. هون كمان ابو محمود كان مو مولع الفحم هيك، حطيته بصل كمان، وبحب البصل كتير، يعني بحط له دبس رمان وشوية دبس بندورة وكمون وفليفلة حمرا وملح هيك، وبحط له زيت زيتون وبحركه بهالشكل. وهون كانوا يعني صاحبين البيت الله يعطينا العافية كانوا شاوين يعني لحمة هيك راس العصفور، وكانوا شاوين كمان طاووق. اي والله. هون حطيت كمان صحن معكرونة هيك، اكيد هلا كلهم راح ياكلوا المعكرونة بيتركوا الشوي. اي والله يا صبايا، والحمد لله رب العالمين، كلها نعمة عن جد، الله لا يزولها يا رب. يعني كتير ناس مو لحقانة هالنعمة، الحمد لله رب العالمين. والله واحد اهم شي ما بيتكبر عن النعمة، لانه اللي يتكبر عن النعمة عن جد بعدين ما بيلحقها. اي والله صبايا. كمان هيك عصرت لهم بردقان، لانه هيك رحت بالنهار، رحت حوشت لي كم وحدة اسمها بصرة، هيك اللي متابعتني بالقناة بتعرف انه بالبستان في عنا، يعني في عنا بردقان. اي والله يا صبايا، والله قلت بدي اعصر شوي لهالولاد، لانه والله لهلا بصدقوا، والله لهلا ما طابوا من القريب. سبحان الله السنة ما بعرف جايتنا هي فلونزا، ما بعرف شو شو هالمرض هذا، ما عم ما الولاد عن جد ما عم يطيبوا. امبارحة والله امبارحة اخذت برهومة لسه على المستوصف هيك، لانه اللي ما عم يطيب من السعلة ومن هيك اللي قريب ما عم يطيب، والحمد لله رب العالمين. قلت كل يوم بدي اعصر لهم هيك بردان بكي بيمشي حالهم. اي والله يا صبايا. وهون هيك قلت لكم صبيت هيك، حطيته صبيته بالكاسات، وبدي اخذ لهم اياه. هون بعد عن جد هيك ما خلصت المطبخ ريحة نفسية والله. وهون اخذتهم، شوفوا برهومة من وصلت، اللهم صل على النبي، يعني شرب شي كاسة، كاسة ونص شرب، اللهم صل على النبي، ألف صحة وهنا على قلبهم يا رب. والولاد بدهم هيك بال طويل، وبدهم قلب كبير لحتى يتحملهم. والحمد لله، الله يخليهم طيبين، والله يخليهم هيك يا رب يحميهم. هلا صبايا تقريبا وصلت معكم نهاية الفيديو، بتمنى هيك عجبكم ونال اعجابكم. ومن وصلت معي بالفيديو لهون بشكرها كتير كتير، وبشكر كل الصبايا الجدد والقدم، عن جد بشكركم كتير. وبتمنى ما تنسوا لي ال like، ال like صبايا، بس هيك يرتفع الفيديو، كتروا لي من هالتعليقكم الحلوة لحتى هيك ترفعوا لي الفيديو. عن جد بشكركم كتير كتير، وربي يسعدكم ويخليكم، واهلا وسهلا فيكم من وين ما عم تحضروني، باي وقت عم تحضروني، ميت السلامة. مرحبا صبايا، كيفكم؟ كيف الصحة؟ طمنا عندكم، شو اخباركم؟ حطوا like لماما، حطوا like لماما مشان يرتفع الفيديو وصلنا ل10,000. صبايا عندي هون فاصل اعلاني، وهلا وصلت معكم نهاية الفيديو، لا تخجلوا محمود، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.